هذا وين؟ مرحبا نيو، كيما راك عارف انا مورفيوس. متشرفين. لا قاع الشرف ليا. من فضلك تفضل ريح. راني عارف اللي دروك تحس روحك كيما أليس في بلاد العجائب، تبغي تدخل في الجحر تاع الجنينة. تنجم تقول هاك. نجم نشوفها في عينيك. عندك خزرة تاع واحد يقبل كاع شي يشوف، خاطش راه يتوقع دوك شوية ويفطن من المنام. بشكل غير متوقع ماكش بعيد على الحق. هل تأمن بالمكتوب؟ لا. علاه لا؟ خاطش ما نقبلش نقول مانيش مسيطر على حياتي. راني عارف بالضبط واش راك تقصد. خليني نقول لك على راك هنا. راك هنا خاطش تعرف حاجة، حاجة ما لقيتلهاش تفسير، بصح تحس بيها، حاس بيها طول حياتك، بلي كاينة حاجة في هاد الدنيا ما تعرفش لا، بصح كاينة، كي ما تخربيش في مخك يهبل فيك. هذا هو الإحساس اللي جابك ليا. راك عارفني على شاه راني نهضر. الماتريكس. هل راك باغي تعرف شوالا الماتريكس؟ ماتريكس في كل بلاصة، محيطة قاع بينا، حتى دروك في هاد الدقيقة نجم تشوفها كي تطل من تاقة ولا كي تشعل la télé، نجم تحسها كي تروح للخدمة ولا كي تروح للكنيسة، كي تخلص les impôts. هو العالم اللي دخلوه لك في عينيك باش يعميك على الحق. تاعش حق؟ باللي انت عبد نيو كيما قاع الناس، راك زدت في حبس، زدت في حبس ما تنجم تشوفه ولا تشمه ولا توشيه. حبس بالنسبة لعقلك. للأسف حتى واحد ما ينجم يقولوا له شيء على الماتريكس. يليق تشوفها بعينيك. هادي فرصة تاعك التالية، مورا هادي ما كانش marche arrière. تدي الزرقاء، القصة هنا تنتهي. تنوض من المنام وتامن شراك باغي تامن. تدي الحمراء، تقعد في عالم العجائب ونوريك شعال غامق الجحر. تفكر باغي نرى ذلك الحق ولا شيء غيره. Follow me.